السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أسماء عبد المنعم. أنا وزميلتي أماني إن شاء الله هنشرح لكم محاضرة الكود اوف إيثكس. أنا هبدأ وإن شاء الله زميلتي هتكمل لكم في الفيديو اللي بعدي. أول حاجة هنتكلم عنها، عندنا في اوتلاينز كده للمحاضرة. introduction، definitions للإثكس، للكود اوف ethics، للنيرسينج ethics، للمورال، purposes of the code of ethics، types of ethics، ethical theories، ethical principles in nursing، American code of ethics، ethical dilemma. ففي البداية كده introduction. الانترودكشن بتاعتنا أول حاجة بتقول إن life and death decisions are a part of nursing and ethics are therefore fundamental to the integrity of the nursing profession. Every day, nurses support each other to fulfill their ethical obligation to the patients and the public. But in an ever-changing world, there are increased challenges. يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لنا ان الديسيجنز سواء الخاصه باللايف وبالديست بتعتبر جزء من النيرسينج، وان النيرسينج بروفيشن مهم قوي ان لازم يكون فيها ethics، لان احنا مش مهنه عاديه، احنا طبعا مهنه بنتعامل فيها مع ارواح، فلازم الايثكس دي تكون حاجه اساسيه في المهنه بتاعتنا. وطبعا احنا كنيرسز بنسبورت ايتش اذر عشان نقدر ان احنا نلتزم اخلاقيا تجاه البيشنتس والبابليك، لان احنا بنقابل تحديات كتير جدا متزايده. فأول تعريف عندنا هنتكلم عليه هو تعريف الإيثكس. بيقول إن الإيثكس دي فلسفة كويسة، جود فيلوسفي، احنا بنستخدمها عشان نقدر نعمل من خلالها decision making. دراسة الإيثكس بتساعدنا إن احنا نعرف إيه هو الفرق ما بين الرايت and الرونج. هو ده تعريف الإيثكس، إن هي عبارة عن good philosophy to use for decision making. The study of ethics can help improve knowing the difference between right and wrong. طيب what about the code؟ بيقول إن هو عبارة عن system of signals used to represent letters or numbers in transmitting message. يعني ده نظام كده من الإشارات احنا بنستخدمه علشان نمثل الحروف، بنستخدمه يعني نظام الإشارات احنا بنستخدمه ممثل في حروف وفي أرقام، لما بنيجي نبعت رسائل لبعض بتبقى موجودة. تمام كده؟ طب يعني of ethics بيقول إن هي عبارة عن set of rules، مجموعة كده من القواعد about good and bad behavior. طب ايه هو تعريف النيرسينج ethics؟ بيقول ان هي عبارة عن ال values and ethical principles governing nursing practice conduct and relationship. يعني القيم اللي هي القيم والمبادئ الأخلاقية اللي بتحكم لنا النيرسينج من حيث البراكتس ومن حيث الكوندكت ومن حيث الريليشن. بعد كده عندنا بيقول تعريف المورال. بيقول ان المورال دي عبارة عن البليفز والفاليوز اللي هي انهي بقى السوشيال والكالتشر والريليجيوس، يعني اللي هي القيم والمعتقدات سواء بقى كانت دينية او اخلاقية او حتى اجتماعية، لاندفيدوال او لجروب which tell us بتعرفنا what is right and what is wrong. طيب what about the purposes of the code of ethics؟ أول حاجة بيقول لي it is a succinct statement of the ethical obligation and the duties of every individual who enter the nursing profession. دي بتبقى بيقول إن هي عبارة موجزة عن إيه هي الواجبات والالتزامات لكل شخص هيدخل مهنة التمريض دي. و the professions non-negotiable ethical standard، يعني هي المعيار الأخلاقي للمهنة، وطبعا بيكون غير قابلة للتفاوض. It's an expression of nursing own understanding، يعني دي بيقول إن هي تعبير لفهم التمريض لنفسه of its commitment to the society، لالتزامه تجاه المجتمع. Code of ethics. بعد كده هنتكلم عن التايبس of ethics. أول تايب عندنا هو البيرسونال ethics، تاني تايب عندي السوشيال ethics، بعد كده الريليجيوس ethics والبيزنس ethics. هم 4 أنواع. أولا هنبدأ بالبيرسونال ethics. personal ethics بيقول لي إن هي عبارة عن any system that has been chosen in some way as a moral guide in the particular lifestyle. يعني إيه؟ بيقول لي دلوقتي إن هي اللي هي الاخلاق، اللي هي الاخلاق الشخصيه. يعني اول نوع من الاثكس الاخلاق الشخصيه، الاخلاق بتاعتنا كل واحد فينا عنده بيختار، بيبقى له زي ايه نظام كده هو بيختاره باي طريقه ما، يعني كدليل اخلاقي، تبقى ده دليل اخلاقي. يعني مثلا كل واحد بقى له اخلاقه الشخصيه بقى، يعني كل واحد طبعا بيختلف عن التاني، وبيبقى له طريقه ومنهجيه كده بيفكر فيها بيختلف فيها عن التاني. دي بتبقى الستايل بتاعه، اللايف ستايل بتاعه بقى في حياته. طيب في السوشيال ايثكس دي بقى اللي هي الاكشن اللي انا بعمله صحته بقى بتعتمد على الكاستمز والنورم، اللي هي العادات والتقاليد بتاعه السوسايتي. تمام. الريليجيوس ايثكس بيقول لي ان اي معتقد، يعني اي موست ريليجنز، معظم الاديان يعني لازم يكون عندها مكون اخلاقي ethical component.
وoften ده بيكون مشتق، يعني بيقول لي من ال purported supernatural revelation، اللي هو مشتق بيقول لي زي المشتق من الوحي عندنا يعني. في بعد كده عندنا اللي هو البيزنس ethics، بيقول لي ان ده the study of good and evil. طبعا احنا بندرس الخير والشر، الرايت والرونج، اللي هو الصواب والخطأ، just و unjust actions in the business. هنتكلم بعد كده عن ايه هي الethical series. بيقول لي ان عندنا 3 انواع، في الethical relativism، وفي الفيمينست ثيوري، وفي اليوتيليترانيزم. اول نظريه عندنا اللي هي اسمها الايثيكال ريلاتيفيزم، بيقول ان الثيوري ديت بتبقى مرتبطه اكتر بقواعد ثقافه الفرد، وان هي الثيوري دي بتبقى ستيت ان that before decision are made the context of the decision must be examined. يعني قبل ما تاخد القرار لازم تفحص سياق القرار ده. طيب الفيمينست ثيوري بيقول ان هي بتدعم النظريه اللي قبليها اللي هي نظريه الايثيكال ريلاتيفيزم. فالنظرية دي بتقول برضو ان انت قبل ما تاخد القرار لازم ان انت تفحص سياق القرار عشان توصل في الاخر للايه، لمورال كونكلوجن. وبيقول ان النظرية دي بتبقى بتسألنا يعني it asks how an action، ازاي الاكشن ده بيأثر على البيرسون وبيأثر على الفاميلي، وبالتالي those depending upon one another، ان هم معتمدين واحد على الاخر. عندنا النظريه اللي هي اليوتيليترانيزم، بيقول ان النظريه دي بتدور عن ايه هو the best for most people، لاكتر عدد من الناس يعني. فقيمة الفعل اللي انت بتعمله الفاليو اوف الاكت اللي بتبقى determined by its usefulness. مين اللي بيحدد لك اليوسفولنس بتاعتك؟ مدى نفعيتها. with the main emphasis on the outcome or consequences. فاكزامبل كده هو مديهولنا، بيقول لي مثلا ان في اليونايتد ستيتس السيستم بتاع الديزاستر ترياج عندهم، يعني اي ديزاستر لما تحصل هناك السيستم بتاعها بيعتمد على ايه؟ ان الكونسيبت بتاع اليوتيليترونيزم، ازاي ان هم عايزين يقدموا فايده لاكبر عدد ممكن من الناس. يعني مثلا الهيلث كير بروفايدرز هنا ترياج بيختاروا ان هم يدوا ريسورسز، يعني عايزين يدوا كير لو حصل عندهم اي ديزاستر بيدوا كير لاكبر عدد ممكن من الناس. ده احسن من ان هم يدوا يعني the greatest care لحاله تكون critically ill patient، وان هو اصلا unlikely ان هو تسرفايف. تمام كده. ده بالنسبه للثلاث نظريات عندنا. يبقى اول نظريه كانت اللي هي خاصه بالريلاتيفيزم، ان انت قبل ما تاخد القرار لازم ان انت تفحص سياق القرار. النظريه الثانيه اللي هي الفيمينست، دي كانت بتدعم النظريه اللي قبليها عشان عايز توصل لمورال كونكلوجن، وطبعا دي بتقول لك ان هي بتاثر على الفرد وبتاثر على الفاميلي اللي هم بيعتمدوا على بعضهم البعض. والنظريه الثالثه زي ما قلنا اللي هي نظريه اليوتيليترانيزم، ان النظريه دي بتدور ان هي عايزه تدي الفايده لاكبر عدد من الناس. وان النظريه دي الاكبر مثال بيوضح او في مثال بيوضح لنا ان في اليونايتد ستيتس ان هم بيعتمدوا في الديزاستر عندهم على النظرية دي. تمام كده. ان شاء الله زميلتي اماني هتكمل معاكم في الفيديو التاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان شاء الله بقى زميلتي اماني هتكمل معاكم باقي الايه المحاضرة ان شاء الله يعني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.